العرس في المغرب عمرو ما كيجي بحال داكشي اللي كنا معولين عليه وبحال داكشي اللي كنا مبلانيفين ليه. علاش؟ parce que ديما كيطراو les imprévus. ولكن ماشي مشكل، في هاد la vidéo غادي نعطيكم شنو هما الحوايج اللي خصكم تتبعوهم في التوجاد ديال العرس ديالكم. اول حاجة اللي هي مهمة باش انكم توجدوا لعرسكم، اللي هي خصكم تعرفوا واش انكم غتاخذوا wedding planner ولا انكم غادي تجيروا داكشي بوحدكم. في le cas اذا كنتو مثلا غادي تجيروا داكشي بوحدكم، اول حاجة خصكم تشوفوها اللي هي القاعة. القاعة مهمة بزاف حيت هي اللي غادي تلعب على قبل l'orchestre اللي غادي تجيبو، على حساب ال décoration اللي غادي تجيبو، على حساب le nombre ديال الطوابل اللي غادي يكون عندكم، وعلى حساب le nombre ديال les invités اللي غادي يكون عندكم. مثلا الا خديتو قاعة على برا خصكم ديروا فيها chapiteau، ولا خديتو مثلا جرده خصكم ديروا فيها chapiteau، خصكم ديروا حساب ديال la décoration اللي غيكون ثمن زايد. الا خديتو قاعة fermée لداخل، ديك الساعة حاجة اخرى، انكم خصكم تعرفوا واحد la sonorisation spéciale et cetera. الحاجة الثانية خصكم تشوفوها اللي هي l'orchestre. علاش l'orchestre؟ مثلا هو القاعة لانهم ما يمكنش يديروا بزاف ديال العراسات في دقه واحدة. كاين قاعات اللي عندهم جوج ثلاثة ديال les espaces، ولكن الغالبية انكم مول القاعة كتكون عنده بلاصة واحدة فين يديروا l'événement، donc هذيك la date خصها تبوكا ضروري. مثلا aussi pour l'orchestre، انه ما يمكنش، انه قليل فين كيقدر يخدم واحد جوج العراسات الا كانوا حدا بعضياتهم في نفس الليله. الحاجة الثالثة اللي هي النقافه، خصك ضروري انك تشوفي النقافه اللي صالحه لك واللي انه اللبسه ديالها عاجبينك وانك تحسي براسك مرتاحة معاها. le quatrième اللي كيبان لي ضروري اللي هو le photographe. خصكم، واخا الفوتوغراف يقدر يخدم بزاف ديال العراسات في الليله، ولكن خصكم ضروري تشوفوا le photographe لانه بناسب داكشي اللي كتيماجينيو نتومايا من ناحية التصاور ومن ناحية les vidéos et cetera. le cinquième point اللي هو la décoration، اللي هي مهمة بزاف، انكم تشوفوا le style ديال سميتو le thème اللي بغيتو ديروا في العرس ديالكم، وهادشي كامل كيلعب دور لا من ناحية الثمنات لا من ناحية le rendu ولا داكشي le résultat اللي غادي يعطي في le mariage ديالكم. هذا باش كتبقى عندكم ال make-up artist، هي مهمة بزاف حيت هي اللي كتخلي العروسة كتبين هذيك la beauté ديالها في le jour du mariage. عندنا بولا بولا ودقيقيه لانهم كيديروا الدخلة ديال العروسه، لانهم كيديروا الاستقبال، لانهم كيخدموا في الدورة ديال الحنه، لانهم كيديروا العماريه et cetera. كيكونوا حتى هما حاضرين بزاف، كيقدروا يبداو fois un pack complet يعني في العرس كامل، ولا انهم يقدروا يديروا معكم غير الضيافة مثلا والاستقبال ولا شي حاجة ومن بعد كيمشيو في حالاتهم. وعاد باش عندنا la robe de mariée، عندنا la pièce montée، وعندنا حاجة اللي مهمة من هادشي كامل اللي هي الماكله، اللي بغيت نخليها حتى الاخر parce que عندها حاجة مهمه، حيت جوج الحوايج اللي كيعقلوا من الناس هما l'ambiance والماكله. والماكله مهمة بزاف، خصكم تشوفوا le traiteur لانه كيناسبكم ولانه غيتماشى مع الاذواق ديال الناس اللي غادي يكونوا معروضين. واذا بغيتوا انكم تلقاو كاع هاد les prestataires في بلاصة واحده، عندكم l'application ديال mariage.io باش انكم تلقاو كلشي توجدوا عرسكم من بلاصة واحده.